Hello. شو بالله التراجي مالاتك؟ بالله شوفن. هاي قفل. واللخ هاي بعش العين، وانا اقول شلون يضيعن، تعتبيهن عت، مرات اشك بيها تشق اذنها ويطلعن. ايش تشبيك تراك تضيعين؟ ما يصير هيك، ما يصير بابا، ما يصير. ثلاث مرات ضيعت التراجي. لازم شنو اسكت؟ انت سكتي، انت سكتي. ثلاث مرات اشتريت لك راتب واحد ذني، يعني انا منين اصرف؟ بعد تعالي اقول لك، تعالي على حليبك، على حفاظاتك، على الدكاتره، على الملابس، نوب تالي التراجي علي. بالاخير تتزوجين وترحين. يلا ايش؟